وتخايل معايا دابا واحد عنده موطور وجر كروسه وراه غادي ترشقت ليه، وقف وجا كيجري عندك انت كيقول لك خلصني انا راه gardien. انا في الاول ما فهمت والو، جا عندي السيد قال لي انت رجع شوية للور عاد خرج. قلت واقيلا مسكين من حسن النية كاين شي حاجة قدام الطوموبيل وبغاني مثلا ما نتاداش. الساويه تسرى معايا انه كيتبت فيا. المهم انا غنردكم اللور باش تعرفوا شنو وقع. لا روح. علاش سير؟ علاش؟ انا gardien هنايا. الله يسر لك المرضي. والو. الشارع هذا ما كاينش gardien في الشارع. ورانا محيدها عند البوليس وفي المقاطعة ماشي. ساي عندنا خويا امر من عند العمدة ديال الدار البيضاء، عندنا امر من عند العمدة ديال الدار البيضاء. انا راه تتوريني اخويا واش ما عندكش؟ لا ماشي ما عنديش، عندي، لا عندي المرضي، ماشي ما عنديش، عندي رزقي الحمد لله. انا راه نوريك فيش بوليسي تمشي معايا دابا عند البوليسي. هذاك الشيء كيهمك المرضي، وصلت معاك المخزن غنمحنك انايا والله.